السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، إن شاء الله في هذا الفيديو نديرو تتمة ديال ملخص درس اللوجيك، درس خاص بالمستوى الأولى بكالوريا العلوم التجريبية والأولى بكالوريا علوم رياضية. دونك نبداو على بركة الله. لي كونتيفيكاتور أي بالعربية المكممات. إذا عندنا لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل مكمم كوني، وعندنا لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال مكمم وجودي. عندنا ديفينيسيون، رد البال عافاك الله يرضي عليك. الديفينيسيون هي اهم حاجه عندي في الكور، الله يرضي عليك تبع معايا مزيان. لو كونتيفيكاتور quel que soit ou bien pour chaque est noté par un مقلوبه. رد البال عافاك. ce dernier est utilisé pour signifier que pour tous les éléments x d'un ensemble E la proposition px est vérifiée. et on écrit هاد الكتابه حنا اللي غادي نستنتجوها الله يرضي عليكم. دابا نتوما فقط ردوا لي البال الديفينيسيون اللي هي اهم شيء عندنا، الله يرضي عليكم. امتى كنخدموا المكمم الكوني اللي هو مهما يكون مقلوبه؟ كنخدموه فقط، رد البال، اذا كانت العباره صحيحه كيفما اخترنا اكس من لونسومبل او. هذا الشيء اللي عندنا في الديفينيسيون. دونك الى عندنا شي عباره او داله عباريه او فونكسيون بروبوزيسيونيل صحيحه كيفما اخترنا اكس من واحد المجموعه، ديك الساعات عندنا الحق نكتبو كلكو سوا او بور شاك اللي عندنا كنكتبوها مقلوبه. بتقول يا استاذ اعطيني مثال باش نفهم هاد الديفينيسيون. تبع معايا مزيان عافاك. دونك نعتبروا فونكسيون بروبوزيسيونيل كي ان او بي ان او كيف ما بتكون. دونك كنكتبوا فيها، اسمع مزيان، بور شاك نومبر réel x on a x au carré أكبر من أو تساوي صفر. دونك تبع معايا عافاك. pour chaque nombre réel on a x au carré أكبر من أو تساوي صفر. دونك إلا رديتو معايا البال عافاكم، x أس 2 فهي دائما أكبر من أو تساوي صفر كيفما اخترنا x من r. دونك هاد الكتابة كيفاش نكتبوها الله يرضي عليكم؟ نكتبوها بحال هكا: لكل عدد x ينتمي إلى r فإن x أس 2 أكبر من أو تساوي صفر بكل سهولة. الله يرضي عليكم تبعوا معايا. إذا كيفاش غادي نكتبوا هاد الديفينيسيون؟ غنكتبوها بهاد الطريقة الله يرضي عليكم: quel que soit x appartient l'ensemble px vérifié. نتمنى تكونوا فهمتوا الديفينيسيون. اذا كان بيقول يا استاذ هذا الشيء مزيان، فهمت هادي، فهمت هادي، فهمت الديفينيسيون، استاذ اعطيني شي مثال اخر. بنقول لك اوليدي تبع معايا مزيان، نزيدك واحد ليكزومبل في هذه الفقره باش تفهم معايا مزيان الله يرضي عليك وتجيب نقطه مزيانه في الامتحان. اذا ناخذ اكزومبل في هذه الفقره باش نتوما تفهموا مزيان وتجيبوا نقطه مزيانه. دونك ناخذ اكزومبل شوفوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. نعتبر واحد العباره بي ان اللي هي pour chaque nombre réel x on a x أس 2 زائد 2 x زائد 8 أكبر قطعا من الصفر. إذا إلا رديتو معايا البال الله يرضي عليكم، بغينا نكتبوا هاد الكتابة اللي عندنا على هاد الشكل. كيفاش غادي نديرو؟ خاصنا نردوا البال فقط. هذه هي بي اكس ياك، ونردوا البال نومبر ريال مجموعه ار، ونردوا البال هاد بور شاك نبدلوها بكلكو سوا او مهما تكون. اذا كيفاش غادي نكتبوا هذه عباره بي ان؟ غنكتبوها بهذه الشكل: مهما تكون اكس تنتمي الى ار x أس 2 زائد 2x زائد 8 أكبر قطعا من الصفر. إذا إلا رديتوا البال القضية راها سهلة
فقط خاصك ترد معايا البال. الله يرضي عليك رد معايا البال اشنو كنشرح باش انت تفهم مزيان وتجيب نقطه مزيانه في الفرد. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا الفقره الاولى الخاصه بلو كونتيفيكاتور يونيفرسال. اذا دابا ننطلقوا الفقره المواليه اللي هي لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال، اي المكمم الوجودي. رد البال عافاك الديفينيسيون اللي هي اهم حاجه عندي. الله يرضي عليك. دونك ديفينيسيون لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال il existe noté انقلوبه. رد البال عافاك حتى لهنا نبغيك تكون فاهمه. دونك نشرح باش تفهم مزيان. رد البال لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال مكمم وجودي. امتى نديروه الى عندنا النص الرياضي فيه il existe يعني يوجد وكنرمزوا ليه بمقلوبه بوان فينال. دونك نكمل utilisé pour signifier qu'il existe au moins un élément x يعني يوجد على الأقل واحد x. يوجد على الأقل واحد x كينتمي d'un ensemble A كينتمي لديك المجموعة A بحيث ديك الدالة العبارية اللي عندنا اللي هي px fonction propositionnelle محققة. صافي هذا هو الديفينيسيون. الله يرضي عليكم كنكتبوا بحال هكا يوجد على الأقل x كينتمي لواحد المجموعة بحيث px محققة أو فيريفيي. دونك الله يرضي عليك عاود معايا هاد الشيء اللي عندنا هنايا. هاد الديفينيسيون نبغيكم تفهموها مزيان. يوجد على الأقل واحد x كينتمي لواحد لونسومبل A بحيث px فيريفيي. دونك هاد الديفينيسيون هو هاد الشيء بمختصر القول. دونك نعطيكم مثال باش تفهموا مزيان. دونك نعتبر P1 fonction propositionnelle. دونك رد معايا البال نكتبوا il existe au moins un réel x tel que h عندنا x أكبر قطعا من 8. دونك هذه فونكسيون بروبوزيسيونيل. دونك رد معايا البال الله يرضي عليك. بغينا نكتبوا هاد فونكسيون بروبوزيسيونيل على شكل الديفينيسيون اللي عندنا. دونك il existe au moins عندنا ريال اي r x كينتمي ل r هذه هي px. كيفاش غادي نكتبوا هاد فونكسيون بروبوزيسيونيل؟ نكتبوها بحال هاد الطريقه يوجد على الاقل x كينتمي لينا ل r بحيث x اكبر قطعا من 8. صافي. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الفقره الثانيه الخاصه بالكونتيفيكاتور اكزيستونسيال. نتمنى تكونوا فهمتوا الديفينيسيون الاولى وفهمتوا الديفينيسيون الثانيه وفهمتوا امتى ديروا لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال وامتى ديروا لو كونتيفيكاتور يونيفرسال. الى هنا اكون قد انهيت الفقره الخاصه بالكونتيفيكاتور. استودعكم الله على امل ان نلتقي ان شاء الله في التمارين الخاصه بهذه الفقره. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.